اهلا بكم. فيديو النهارده زي ما حضراتكم شايفين معانا هوت اير مميزه جدا، ولذلك انا هعرضها على حضراتكم النهارده للمبتدئين والهواة. ناس كتير تواصلت معايا محتاجين تصميم بسيط لصناعه هوت اير في المنزل. يعني لو حد هاوي او مبتدئ في الالكترونيات مش معاه امكانيه لشراء هوت اير، يكون متوسط السعر في حدود ال 2000 جنيه او 40 دولار تقريبا، فمش هتقدر تدفع مبلغ كبير زي ده في شغل بسيط انت بتشتغله كل شهر او كل شهرين مرة. فجبت لكم النهاردة الكاوية او الهوت اير اللي معانا دي من شركة هاند سكيت. عرضنا كاوية لحام فيها تحكم في درجات الحرارة من نفس الشركة في الفيديوهات السابقة، والنهاردة ان شاء الله هنشوف الكاوية اللي معانا دي. سعرها مميز جدا ومتاخدش مساحة على المكتب، وكمان فيها كل الامكانيات، التحكم في درجة الحرارة والتحكم في شدة اندفاع الهواء. سعرها مش مكلف، يعني يقدر اي مبتدئ او اي هاوي يقتني كاوية لحام بسعر مميز جدا. تعالوا مع بعض نفتح العلبة ونشوف إمكانيات الكاوية وإزاي هنستخدمها، ولكن بعد الفاصل تابعونا. ده شكل الكاوية، تعالوا نفتحها مع بعض. أول حاجة ده هنلاقيها الهولدر أو الحامل، والحامل ده ماجنتيك، يعني في سنسور في الكاوية لفصل الحرارة عند الوضع على الهولدر. ودي فوهات، 7 فوهات، كل المقاسات اللي ممكن تحتاجها. يعني المقاسات دي كل المقاسات اللي موجودة لأي هوت اير مهما كان نوعها. زي ما حضراتكم شايفين حضراتكم، يعني حتى لو محترف في صيانة الموبايلات والأجهزة الإلكترونية مش هيكون عنده أكثر من اللي موجودة معانا دي. كل المقاسات موجودة معاك، 7 مقاسات، وهولدر خامته كويسة جدا، وزي ما قلنا ماجنتيك. وتعالوا مع بعض نشوف الكاوية. ده المانيوال، دي الكاوية. السلك مرن ومحمل، دي فتحة دخول الهواء، وهنا بيكون الشاشة والموديل بتاعها 958. طبعا واضح ان في شغل، انا جربتها كده لمدة ساعة تقريبا شغل. تعالوا مع بعض نشغلها ونشوف. انا بهتم بكل التفاصيل عشان لو حد هيشتري القطعة اللي بنعرضها يكون عارف ادق التفاصيل. السلك تقريبا طوله 1.5 متر، يعني برضو انا شايف ان الطول ده مناسب جدا. المتر بتكون قصير، وال2 متر او ازيد بيكون طويل، وبيكون بياخد مساحة على المكتب. تعالوا نشغل. زي ما حضراتكم شايفين حاليا وضع الاوف، وكانت القراءة المكتوبة اخر درجة حرارة مظبوط عليها الكاوية. طيب لو حبينا نشغل، في 3 ازرار، اوف واون واب وداون. تعالوا نشغل مع بعض. كده اشتغلت الكاوية، وبترفع درجة الحرارة على الحرارة اللي مظبوطة عليها 192. هنخفض أقل حاجة 100 درجة، هنضعها على الهولدر. شايفين حضراتكم صوت البلاور أو الهواء عالي عشان يبرد، ودرجة الحرارة بتنزل. المفروض طبعا وضعها بيكون أفقي بالشكل ده، بس أنا عايز أوضح الشاشة وصلت ل100 درجة، وبعد فترة هتفصل. فصلت، إذا أنت هتشتغل وتخلص شغلك وهتضع الكاوية على الهولدر، وهي هتبرد نفسها وتفصل اوتوماتيك. وده موجود في اغلب انواع الهوت اير الاحترافية. كلمة احترافية كلمة مطاطة، ممكن تكون احترافية بالنسبة لهاوي، ولكن مش احترافية بالنسبة لحد عنده مركز صيانة للشغل الخفيف فقط. لان الهوت اير جان الستيشن بيكون فيها امكانيات، والبلاور بتاعها اقوى، وعمره الافتراضي اطول. اذا الكاوية اللي معانا دي كاوية
بتؤدي الغرض بشكل ممتاز جدا، ولكن للشغل الخفيف، الشغل المنزلي او لحد هاوي او مبتدئ. ولكن في المحلات او مراكز الصيانه بيكون صعب يعتمدوا على كاويه خفيفه وبورتابل بالشكل ده بشكل عام. ولكن لو حد محترف واستخدمها وحس ان هي احترافيه واستمرت معاه لمده طويله، ممكن يبلغنا في التعليقات. تعالوا مع بعض نشوف هنظبط درجات الحراره ازاي. زي ما قلنا هي كده في وضع الستاند باي لانها محطوطه على الهولدر المagnetic. هنرفع الكاويه هتشتغل اوتوماتيك زي ما حضراتكم شايفين كده، وهتشتغل على اخر درجه حراره كانت مكتوبه. طيب تعالوا نشوف الاوبشن اللي موجود فيها. قلنا هنا هنضغط ضغطه طويله فهتشتغل، وضغطه طويله هتطفي. طيب لو ضغطنا ضغطه سريعه بالشكل ده سرعه الهواء زي ما حضراتكم شايفين 3. دي سرعه الهواء. ممكن نزود 10، ده اقصى سرعه للهواء. طيب حبينا نخفض، دي اقل حاجه بسرعه الهواء مقبوله. انا شايف انها مقبوله. طيب تعالوا نشوف درجه الحراره. هنجرب ونقيس. المفروض احنا ظابطين كده على 100 درجه. تعالوا نشوف مع بعض. تقريبا 110. طيب ممكن نركز الهواء وهنضع فوهة بالشكل ده عشان الهواء يكون مركز. 100 درجة مظبوط. تعالوا نعلي الحرارة 400 درجة. إذا درجات الحرارة مظبوطة. تعالوا نشوف مع بعض. كده طفينا مانيوال، وبالتالي برضو مش هتطفي إلا إذا انخفضت درجة الحرارة. بتزيد سرعة الهواء على أقصى سرعة عشان تبرد الكاوية، وبعدها هتفصل نهائيا. بعد ما شفنا درجات الحرارة، لو محتاج تعمل معايرة لدرجات الحرارة، زي ما شفنا درجات الحرارة الفعلية للهوت أعلى من اللي مكتوبة على الشاشة. فعلى وضع الأوف هنضغط على زرار الأب والداون مع بعض بالشكل ده. هيظهر لك أصفار تقدر تزود درجة حرارة الشاشة. احنا عندنا الفعلية أعلى فعلا من الشاشة، فنقدر نضغط ونزود درجة الحرارة. زودنا 20 درجة عشان تبقى مساوية للحرارة اللي خارجة من الكاوية فعلا. طيب لو حاسس ان درجة الحرارة اللي خارجة اقل من اللي مكتوب على الشاشة، فهنضغط زرارين مع بعض ونخفض درجة الحرارة. اذا على وضع الاوف كده بقى بالسالب زي ما حضراتكم شايفين. على وضع الاوف هنضغط الاب والداون مع بعض، دي لمعايرة درجة الحرارة. طبعا انا هرجعها تاني للدرجة الطبيعية كده تمام. طيب لما نشغل ونضغط الاوف والاون مع بعض، ده هيدينا درجات الحرارة بالسيليزيوس او بالفهرنهايت. طبعا احنا بنشتغل بالسيليزيوس. اذا دي كل الاوبشن اللي موجودة في الكاوية. تعالوا نشوف اي مكون سطحي ونشوف هنفكه ازاي وطريقة استخدامها. زي ما حضراتكم شايفين هنجرب ونشيل الاي سي ده، اي سي اس ام دي. تعالوا نشوف مع بعض. هنظبط درجة الحرارة على 400 درجة. ننتظر الكاوية تسخن. طبعا الكاوية لما تكون سخنة وحرارتها مظبوطة هتساعدك انك تشيل القطعة بشكل سريع. وطبعا لازم يكون معاك جفت عشان نحرك القطعة. وتعالوا نشوف مع بعض هنشيل القطعة دي ازاي. استخدام الفوهة او الفتحة بتاعة الهوت اير هنستخدم دايما المقاس الوسط. يعني ممكن نستخدم المقاس اللي معانا او المقاس ده اللي اكبر منه بدرجة، ده مقاس مناسب. ولكن اللي زي كده ده ليه استخدامات خاصة. كذلك الحجم الكبير اللي زي كده برضه له استخدامات خاصة. شغلنا كله هيكون على المقاسين الوسط، وبرضه على حسب شغلك وعلى حسب ما انت متعود تشتغل. درجة الحرارة ثبتت عند 400 درجة. دايما الهوت اير اتجاه الهواء يكون عمودي على القطعة اللي هنشيلها، وتركز على البنات او الارجل. وممكن نسخن البوردة بالشكل ده تسخين بسيط عشان الحرارة بتاعت الكاوية او الجزء اللي انت بتسخن فيه الحرارة ما تتشتتش بسرعة.
كده تسخين بسيط، وهنبدأ نسخن على الاي سي. زي ما حضراتكم شايفين شلنا القطعة بكل سهولة، ونلحمه مكانه مرة تانية. هنسخن مكان الاي سي. زي ما حضراتكم شايفين الاي سي رجع مكانه بالظبط. طيب تعالوا نشوف نفك حاجة تانية، مثلا ترانزستور. نسخن الأول، وممكن نخفض الهواء شوية لأن دي مكونات صغيرة، فممكن في هنا مقاومة ومكثف بجانب الترانزستور، فطبعا مش عايزين أي مكونات تطير مننا. نجرب كده نشيل الترانزستور، طلع معانا. نسخن مكان الترانزستور، وطبعا يفضل يكون فيه هولدر ماسك البوردة. ضغطة خفيفة كده، كده رجع مرة تانية. ونضع الكاوية على الهولدر عشان تبرد، وحذاري ان احنا نشيل الفيشة مباشرة بعد ما نخلص لحام، لان ده هيتسبب في ان الكاوية مع الوقت هتتلف وتتحرق من قدام. درجة الحرارة بتنزل. شوف هنا البوردة الاي سي مكانه بالظبط، ما اثرناش على اي مكونات مجاورة للاي سي. كذلك هنا الترانزستور نزل مكانه اهو، والمقاومات والمكثفات اللي جنب الاي سي برضو ما تأثرتش. هنيجي لأهم نقطة، وهي سعر الكاوية ومكان الشراء أو موقع الشراء. سعر الكاوية سعر بسيط يقدر أي هاوي أو أي مبتدئ زي ما قلنا يقتنيها. 1150 جنيه، يعني تقريبا 20 دولار. أنا عارف إن المبلغ كبير، ولكن بالنسبة لكاوية هوت إير ده يعتبر أرخص كاوية هوت إير تؤدي الغرض، لأن أقل كاوية موجودة حاليا في السوق في حدود 2000 جنيه. فدي تعتبر نصف التكلفة تقريبا. مكان الشراء أنا اشتريتها من موقع ايسات.com. بصراحة ما لقيتهاش بره في أي موقع تاني كاوية لحام بالسعر ده. منتظر تعليقاتكم على الريفيو، ولو أي حد اقتنع الكاوية دي ممكن يقول لنا لو فيها عيوب أو مميزات لاحظها، يفيدنا ويفيد أصدقائه في التعليقات. كل عام وأنتم بخير. نلتقي في فيديو قادم إن شاء الله. ما تنسوش طبعا دعمنا بلايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس، ونقول لكم سلام.